لكم انا راح اسوي شارع وراح اسوي تصفية. اجتنا وحده قالت يا الموظفين يردون حراس، قلت لها انا سجلت حارس. قالت يا يردون بالنفط، يعني يكذبون عليكم؟ قلت لا لا صداقه شنو الممسوخين؟ قايل ممروسين طايح حظهم من اولهم وتاليهم، من رئيس جمهورية ومن المحافظة. لا لا وحق العباس ولا واحد بهم شريف. ايش سووا النوم؟ قالت يا يريد شرطه، قلت لها انا سجلت شرطه. يا يريد جندي، انا سجلت جندي. قالوا كانت كلها، قلت لهم يا يطلع اسمانا وياه، لا ابو علي ولا مسحاته، لا جندي ولا شرطه، شلع قفط ولا الماي ولا التبليط. اي انا واحد قال وين اذب التبليط؟ قلنا له عمي وهنا ذبين من المضيف. قال السيارات راحنيا، راحنيا السيارات وينهن؟ قال بس انتخبوني، ذن هالمواجهات بالشارع. انتخبنا، راح لا السيارات مقلوبات يقولون بالشر. قلت له نعلى على ابهاتكم، ويانا واحد سيد الله العمام، وعندنا واحد حافي مشقوق بنطلونه. قال شنو هذا؟ قلنا له فقير. ها مولاي؟ قال والله ابكي على الفقرة، على الفقرة تبكي ايانا الخير. طلع واحد بالبرلمان ما ادري وين هاي بالحكومة هسه. ايه الله اكبر الله. قلت لهم سكتوا ونعلى على ابهاتكم سكتوا. قاموا يتشبلون ربعنا. قال 44 مادة بالبطاقه التموينيه صدام حارم الشعب منها. شا قلت له انت ايش كثر تعطينا 100؟ النوم ال 44 ولا ولا. لا ابو علي ولا مسعد، والعمامة هاي ساندها. وابتلينا هذا المزين شارب انتخبه ممروس، انتخب المربي لحية ممسوخ وكاولي، انتخب العفطي ابتلينا بلوى بلوى طاحت علينا طرقعه ما ادري منين ما منين يونا. والله ابتلانا بيهم بلوى، ويعلهم ان شاء الله ناخي علي بن ابي طالب بعوايلهم وبعمارهم. امين.